يقول الله تعالى في كتابه العزيز: إن الله يغفر الذنوب جميعا إلا أن يشرك به. ويقول كمان: إن الله يغفر الذنوب جميعا ولو كانت مثل زبد البحر. صدق الله العظيم. عارفة انك هتقول كده، بس ولا ترموا بأنفسكم إلى التهلكة. صدق الله العظيم. بس ولا ترموا بأنفسكم إلى التهلكة. صدق الله العظيم. يلا لما أوصل هكلمك.